حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سوف نتحدث في هذه الخطبة حول موضوع فضل الورع. إخوة الإيمان، قال الله تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. أمر بالأكل من الطيبات قبل القول والعمل، ففريضة طلب الحلال من بين سائر الفرائض. وأما تعريف الورع فهو النظر في المطعم واللباس وترك ما به بأس. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله: الورع هو ترك ما يخشى ضرره في الآخرة. وقد ورد فضل الورع في عدة أحاديث. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كن ورعا تكن أعبد الناس. رواه ابن ماجه والحديث في صحيح ابن ماجه. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العلم أحب إلي من فضل العبادة وخير دينكم الورع. الحديث في صحيح الجامع. وقال إبراهيم
إبراهيم بن أدهم: ما أدرك من أدرك إلا من كان يعقل ما يدخل جوفه. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 4 إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا: حفظ أمانة، وصدق حديث، وحسن خليقة، وعفة في طعمه. فأخي المؤمن، اسمع إلى هذا الحديث وفتش نفسك عن هذه الصفات في نفسك، فأبشر ثم أبشر يا من تتبرع عن الحرام، فوالله ما فاتك ما يجمعون من الحرام. وخذ لنفسك أصلا وقاعدة في باب الورع. فعن الحسن بن علي رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يليق إلى ما لا يليق. الحديث في الترمذي وصححه الألباني. إخوة الإيمان، وهناك أضرار لترك الورع، فمنها عدم استجابة الدعاء. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك؟ رواه مسلم في صحيحه. إخوة الإيمان، وإليكم بعض النماذج من حال النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته في الورع. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أخذ الحسن بن علي رضي الله عنهما تمرة من تمر صدقة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كخ كخ، أما تعرف أننا لا نأكل الصدقة؟ وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان لأبي بكر غلام يخرج به الخراج، فجاء يوما بشيء فأكل منه أبو بكر، فقال الغلام: يا أبا بكر، أتدري ما هذا؟ قال: وما هو؟ قال: كنت تكهنت لإنسان في الجاهلية وما كنت أحسن الكهانة، إلا أنني خدعته فأعطاني بذلك، فهذا الذي أكلت منه. فأدخل أبو بكر يده فقاء كل ما أكل، فأخرج من بطنه كل شيء قد أكل. فهذا هو الورع من النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ومن أقوال السلف في الورع قال حبيب بن أبي ثابت: لا يعجبكم كثرة صلاة المرء ولا صيامه، ولكن انظروا إلى ورعه، فإن كان ورعا مع ما رزقه الله من العبادة فهو عبد لله حقا. وقال الحسن بن عرفة قال لي ابن المبارك: استعمت قلما بأرض الشام، فذهب علي أن أرده إلى صاحبه، فنظرت فإذا هو معي وقد رجعت إلى موت، فرجعت إلى الشام مرة أخرى حتى رددت هذا القلم إلى صاحبه. فالله الله بالتمسك بأخلاق هؤلاء. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين،
وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر أمة محمد في برك وبحرك. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحد ولدك الميت. اللهم اقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. عباد الله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبنا محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابه نبيك اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا اكرم الاكرمين. عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ادعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما يصنعون واقيموا الصلاه. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استقيموا واعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله سمع الله لمن حمده. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط
سمع الله